لك شيل طابة يا ابني، أنا ألف مرة قلت لك لا تلعب بالبيت. لا ماما عم بلعب هادي. قلت لك شيل طابة ولا ما قلت لك شيل طابة؟ قلت لك شيل طابة ولا ما قلت لك شيل طابة؟ أنا ما بكسر شيء ماما، أنا ما بكسر شيء، بس إيش عليه؟ الله فرجيك، أنا اليوم فرجيك. أنا بمسح، أنا بكنس، ما حدا بحس فيني، ما حدا حس فيني في هالبيت، أنا طول اليوم عم بشتغل، حدا حس فيني، حدا بقدر شغلي أنا؟ أنا تلعب طابة قلت لك قلت لك لا تقلي، إيش هتطلع؟ بطلع لسه، أنا إيش عليه؟ كل يوم بقول لك لا تلعب طابة، إيه ماما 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 ماما. عجبك؟ مبسوط؟ هلا ارتحت؟ انت ارتحت؟ بس ايش عليه؟ ايش عليه يا احمد؟ خرجيه ما في، حكى على النت ما في، طلع من البيت ما في، يا ويلي حدا يجي عليك، يا ويلي اشوفك بسمعك بتحكي على التليفون، ها ها ايش عليه؟ ايش عليه؟ ماشي، بتواجه. هلا ما راح احكي شيء، ها؟ هلا كل هذا ما راح احكي شيء انا، بس يجي ابوك بتفاهم معه، انا ما راح اتفاهم، انا ايش عليه؟ ايش عليه؟ بدك تكسر بلور، انا.